صباح الخير، good morning، guten Tag. فقت اليوم وضربت بواحد التكسيله الصباح، هي تجبدت مزيان وبقيت كنشوف في السقف، اتامل فيه مزيان وكنقول ما عرفت شكون هو خونا. هزيت التليفون وبديت كنسكرولي في الفيديوهات شي ساعة وانا داخل الانستغرام. هاد ال défaut هذا باقي ما بغيتش نحيدو مني. كنفيق عباد الله كندخل الانستغرام نيشان، راه ما يمكنش هادشي هذا اللي كندير فيه. عاود ضربت بواحد التكسيله مزيان وتاملت وبقيت كنشوف هاد الشوف هادي اللي كنديرها عباد الله، والله ما عرفت شناهي. المهم دخلت الطواليت باش نغسل سناني وبقيت كنفرك في دوك السنان، نفرك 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 باش يخرجوا فاقعين البياض. شو عباد الله على كماره كنفيق بها وبنادم كيقول لي نتلاقاو مع 8 الصباح نديروا لها شي قهيوه. وشو دابا على وجه، دابا بيني وبينك شو على وجه كيدير، ونجي انا تقول لي نفيقوا مع 8 الصباح. المهم غسلت سناني، غسلت وجهي، on va maintenant sortir. ناري l'infinitif، ما كاينش داكشي ديال تصرف الفعل في le temps ديالو المناسب. كاين l'infinitif في الفرونسي عندي انايا. المهم كيف ما قلت لكم غنمشيو نخرجوا دابا. وقال لك ما خاصكش تدوي اكثر من 30 كلمة في الطواليت. يلا فينك الجنون، يلا خرج صرفقني، كاين والو. المهم نخرج. المهم اخوان قبل ما نمشي نفطر، déjà عندي واحد ال programme خديته من جوجل، قلبت عليه وعندي هنايا programme. مثلا هنايا كيكون ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا، هنايا عندنا morning routine، كل حاجة الوقت ديالها وشنو كدير فيها. المهم غنحاول ندير تقريبا بحال هادشي اللي كاين هنايا، غير هو هادي راه 11 دابا ديال الوقت، وهنايا دايرين لك 7 قل تولوت، 7 قل تولوت، هادي 7 قل تولوت، ودابا راه 11، 11 وشحال، 11 وقسمين. غنحاول ندير بحالو ولكن واخا فات الوقت ماشي مشكل. المهم اول حاجة قبل ما نمشي نفطر غادي نبدل حوايجي ونمشيو نوجدوا الفطور ديالنا نطيبوه وناكلوه مجموعين. كنوصل حدا الماريو والله الا كنتلف، ما كنعرفش شنو غنلبس، مع تبارك الله عندي بزاف ديال الحوايج ما كنعرفش شنو كنلبس. هو راه عندي بزاف ديال الحوايج وما عندي والو، خاصني نمشي نشري حوايج، خاصني نمشي، خاصني بزاف ديال الحوايج، انا خاصني بزاف ديال الحوايج، خاصني نمشي نشري حوايج وخاصني بزاف ديال الحوايج. والله ما بقى عندي ما نلبس، ما عرفتش ما نلبس، خاصني نمشي نشري حوايج شي. واخا هاد الحوايج كاملين اللي كيبانوا لكم بحال هكا ولكن راه ما عندي ما نلبس، انا فقير، انا مسكين. غنلبس واقيلا هاد ال pull ديال الاديداس هو اللي بان لي غادي نلبسو. عمرني صورت به شي فيديو، حتى هو زوين اديداس، غنلبسو. et voilà كاسكيطه، صراحة ما عرفتش شنو كاينه كاسكيطه غنلبس، وقيلا غنلبس هاد الكاسكيطه هادي. عندي بزاف ديال الكاسكيطات ولكن ما عرفتش الصراحة هنا كاسكيطه اللي غادي تجي لي مع ال pull هذا. عندي هادي وعندي هادي، هادي محال واش غتجي حيت انا لابس هذا في الكحل. I think تقدر تجي معاه هادي، هادي تقدر تجي زوينة، ما عرفتش نجربوهم. وكاينه هادي، هادي اللي déjà كنلبسها ديما، كاينه هادي. نتوما غتكونوا déjà كتشوفوا، انا راه ما كنشوفش راسي كيفاش كنبان، غنمشي دابا نشوف راسي في المراية كيفاش بانت ليا بهاد الكاسكيط والكاسكيط الاخرى، ونعزلوا وحده فيهم اللي غادي نصوروا بهاد la vidéo. المهم اخوان مشيت شفت الكاسكيطه في المراية، بانت ليا هذه اللي جاتني مزيانه احسن من الكريه، وهي اللي غادي نبقى لابسه. ودابا غادي نمشيو نفطروا، ويلا معايا. المهم ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا، مع كاين الصوت ديال la machine، عرفتي راه كتزيط شي غوات فيها، ما نعاودش لكم. المهم دابا غادي نمشيو باش نوجدوا الفطور ديالنا. ما عرفتش والوالدة، الوالدة يلا كنشكيو على قبل la machine تمشي على لينا، الحمد لله. واو سكتات سكتات. المهم انا غتعاود دوي ياك، غتعاود دوي. المهم تعاود تزيط ولا تعاود ضروري غتعاود تدوي. المهم غنوجدوا دابا الفطور، ما عرفت الصراحة شنو غادي نطيب، نشوف الوالدة شنو اللي كاين زعما في الثلاجة باش تعطيني نطيبو و غنطيبو. المهم عطاتنا هاد المقله، ما عطاتش، عطاتنا هاد المقله باش نضرب بها الوجه ولا ما عطاتش، عطيتينا هاد المقله ها؟ ما تبينيش وجهها كحل. ما نبينش وجهها، صافي نبين وجهها ابيض، ما نبينش. قالت لي ما تبينش وجهها كحل، انا نبين وجهها ابيض، ها وجهها ابيض. وقالت لي بعد اول حاجة لبس الطابليه مع شرات طابليه جديدة، قالت لي نوريكم الطابليه، هاي طابليه جديدة، يلا هاي شرات باش نحيدو الكاسكيطه ديروا الطابليه سيدي. الصحة الطابليه، الصحة الطابليه. happy شنو هي هادي؟ happy، قري لي هادي، لاحظ قري لي هادي. love days. ها؟ days الايام. كاينه وين عندي ناضي ف l'anglais، انا ماستر جابتو في l'anglais، اما كنبغيش نقول لكم باش ما تضربوش ليا بالعين وصافي، ياك ماما. المهم نطيب دابا البيض هو اللي بان ليا نطيبو، والوالدة جايبه ليا داناب قالت لي هو باش تفطر حتى هو. كيفاش كيطيبوا البيض؟ سخن بدا بالمقله، خليها تسخن تسخن تسخن. تتسخن المقله ياك؟ ويلي ويلي. باش ما تحرقش. ويلي ويلي، شي البيض ما كنعرفش نطيبو عباد الله. باش ما تحرقش الزيت. كنت déjà درت واحد الفيديو في انستغرام كيفاش كنطيب البيض. المهم اللي ما عندوش انستغرام ديالي هنحط لكم هنايا ودخلوا. كيعرف يطيب البيض عاد. شكون؟ طيب ولا ما كيعرفوش يطيبوا البيض. احسن واحد كيعرف يطيب البيض في العالم، ماشي زعما كنبغي نفتخر بها ولا شي حاجة ولا كنبغي نبان واعر ولا شي حاجه، هو انا. هي انا. هي تي، قسما بالله الا كنعرف نطيب البيض احسن منك. الله يسلمك. دابا انا نقول لك، البيض ديالك انت باش كيجي خايب كتزيدي فوق منه الكمون، التحميره، اما البيض ديالي انايا البيض sec مع شوية مليحه، عرفتي كضرب وكيذوب لك في الفم، الا كيذوب لك في الفم. عقلتي نهار كنت كنعلمك الطياب تصرتي عليا؟ دابا والله الا تصرتي، قسما بالله الا تصرتي عليا. ناري وجهك صحيح. عقلتي نهار اول مره وريتك كيفاش طيبي الطياب البطاطا، ما كنتيش كتعرفي تنقي، انا اللي وريتك تنقي. راني درستي وانت قلبتي لي راسك. قال الوالده راه دار الدرس مسكينه، دعوا لي معاه بالشفاء. ما عرفتش مالي ودار السيت. علاش كضحك؟ راه قلت لهم تشوف بنادم ما صارتي وكدو معاه في العامر، هو كيبغي يضحك. دابا المقله سخنات، شنو ندير؟ المهم طيبت الفطور ديالي، كانت هذه المقله المتواضعة ديالي، ها هو، يا بسم الله ندوقوها كيفاش جات، ندوقوا هادشي كيفاش جا، بسم الله. oh c'est trop magnifique. ماشي اي واحد كيعرف يطيب البيض في راسكم، حيت هاد الموهبة ديال الطياب ما كتعطاش لكلشي، غير اللي كيكون نيفهم كبار بحالي هما اللي كيكونوا كيعرفوا يطيبوا، اما الشيء الاخر ما كيعرفش يطيب. عرفتي اعدى حاجة عندي هو شي واحد يكون كياكل حاجة كيبقى طبعا هزات المقله ندير لي بالوشه بحال، والله ما نكذب عليكم بالله كنكره بنادم يكون كياكل حداك ويبقى يدير هاد الصوت هذا، ولا فاش كيبغي يشرب شي حاجة كيدير ليها. بعض المرات كيكون كيدير الوالد، ولكن راه كيجيني الوالد هذاك عايش، فهمتي، ما تبقى دير معاه والو حيت باك. اما شي واحد اخر نسوسو، والله تنسوسو. الحمد لله والشكر لله. المهم بعد ما فطرنا غنعاودو نشوفوا داك ال programme اللي كنت قلت لكم في الاول، اشنو كاين من ورا الماكله. عندنا هنا من ورا الماكلة read، تقرا. انا صراحة كنت بديت واحد الكتاب، بديت فيه القرايه، واخا زعما جالس ما كندير والو في هذا العام هذا، ولكن كنقرا كتوبة مرة مره. بديت في هذاك الكتاب ديال نظرية الفسوق، باقي ما كملتوش، وساليت واحد الرواية غير مؤخرا ديال رواية الخيميائي ديال باولو كويلو، رواية زوينة كنصحكم تمشيو تقراوها ضروري. صراحة عكست هاد الايام شوية ما بقيتش كنقرا هاد الكتوبه بزاف، وليت عاطيه غير اللعب في البلاي، وخاصني صراحة نحبس واحد شوية من اللعب في البلاي. ولقيتوني دابا غادي نوض نيت نلعب واحد الماتش فيفا في بلاي، نقصر واحد شويه. ونسيت ما قلتش لكم واحد القضيه، متبع دابا واحد ال série سميتها Breaking Bad، كنت déjà تفرجت فيها في ال confinement في 2000 امتى جا ال confinement؟ في 2020 بديت في هاد ال série كنتفرج فيها، بدا عليا بنادم سير تفرج فيها راه زوينة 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 زوينه. بديت كنتفرج فيها، هي واخا فيها في الاول شوية ديال الملل، مع كنت déjà قبل تفرجت في ال série ديال Prison Break، راه شي حاجة اللي amazing، ما يمكنش ديك ال série ديال Prison Break ما كاينش. شوف تشويق، حلقة مورا حلقه، حلقة مورا الحلقه. تحية للناس اللي مفرجين في Prison Break، سكوفيلد، T-Bag. بالنسبة لل série Breaking Bad ماشي ما عجبتنيش، هي زوينة ماشي ما زويناش، كيقول لي بنادم غير تسنى ال saison الرابعه، saison خامسة راه غادا تولي واعره. ودابا كتاب انني نعاودها، بديت فيها تقريبا غير البارح، والله الا بديت في الحلقة جوج حلقات تفرجت فيهم البارح، وحلقه اليوم غادي نكملها، الحلقة الثالثة بديت فيها البارح داني النعاس ولا النعاس، غادي نكملها اليوم الثالثة وصافي. هادشي اللي كاين، وراه série زوينة ماشي ما زويناش هي، راه بانوا لي عاطينا في التقييم ما عرفتش شحال، شي 9.4 ولا ما عرفتش شحال. ومن بين السيريات اللي نفرج فيهم صراحة Stranger Things، Outer Banks. Outer Banks هي série صيفية زوينة تفرج في هذاك العام، عجبتني ديال بصح، وباقي غادي يديروا saison الخامسة واقيلا، ال saison الخامسة راه صوروها في صويره، شفت الكواليس صوروهم تمايا. وشنو ال série اخرى اللي مفرج فيها؟ Punisher، The Punisher الرجل المعاقب، série زوينة حتى هي، فيها واقيلا غير deux saisons، راه دغيا ساليتها، تفرج فيها حتى هي série زوينه. و La Casa de Papel، هذه série كلشي مفرج فيها، ما كاينش شي واحد مفرج فيها. المهم الوالدة قالت لي دير من هنا شي 5 دقائق حتى 7 دقائق وشوية جي عندي باش تنقي لي الكمون. لقينا ثاني باش ندوزو الوقت شوية، غنمشيو نقيو لها الكمون ويلا معايا. السلام عليكم ورحمة الله. فين هو الكمون اللي قلتي نقية؟ سير بالله، سير بالله. ودابا دابا راه ما عنديش الوقت. راه نعيط للوالده نشوف كيف. وصافي راه ما عنديش الوقت يا ماما، الله يحفظك. بلاش ما تنقيش ليا. يلا. وشي دابا انا جاي باغي ندير. مريضه ضرني دار السي، ما قداش نبقى داوي، الله يرضي. صافي، باش نعاود نقولوا لها الله يشافيك، يلاه دعوا لي مع الوالده عاوتاني باش. كضرني راسي، ضارني وكتزيد تكمل عليا. انا غنمشي نقي لك، صافي. ما تدخلش الكوزينه ها. الوالدة قالت لي ما تدخلش الكوزينه، ولكن انا دخلت. ايوا انا كنسمع الهضرة ديال الوالدية وصافي، هادشي اللي كاين. غنقي وديك حتى راه فيه الخدمه، حتى شو كيدير بحال كضرب ليا في سلو ولا ما عرفت. ضرب ليا منقي هذا. شنو منقي؟ عامر حجر. تي فين هو هذا الحجر هذا؟ كنورق على يدي، ما كاين لا حجر لا والو، والله ما كاين شي حجره، بالله دار ما بان ليا فيه لا حجر لا والو. شي ردوا لا ناري، اش درتي؟ ناري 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 ناري، وتشوفني غادي وانا نتعكل نجمعو. اخويا ما تشوفنيش، ناري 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 ناري. تمت العملية بنجاح. ناري، مالك؟ اش بغيتي؟ مسح الشراجم بغيتي. ما لاحظتيش راسك تصرتي عليا شوية اليوم؟ ولا مسح. لا، تصرتي عليا، ضحكت معاك، قلت لك راني نقع لك الكمون، قلتي لي مسح الشراجم. ويلي. كيفاش يا ويلي؟ يا ويلي، هذا كامون، هذا ولد المسطين، هذا هو اللي كيتكل، هذا راه عط هذاك سميتو القزبر مطحون. ويلي ويلي ويلي، هذا الشيطان الرجيم، لا حول ولا حول. بقى كيقول لي ما فيه لا بقى لا والو. وحاولي كيقول كنوريك. راه حبوب يا مسطين. يا ودي يا ودي يا ودي يا ودي على القرايه، ودي يا ودي على القرايه. انا ما كيجيش معايا هادشي هذا، انا ما عنديش مع هادشي هذا. والله الا كنصاحبو كامون، قسما بالله العظيم الا كنصاحبو كامون. يلا هي دابا ولات كتعاير فيا والكل يا اخي. حنا راه الرجال ما تعطاتناش الكوزينة وهادشي هذا. عرفتي علاش تعطاتنا؟ شي كورة، شي نعاس، شي خدمه، فهمتي؟ يهز ليا شي لعيبه، شي تقل، الله يرحم الوالدين. اما حنا هادشي هذا ديال الطياب ما تعطاتش لينا حنايا. نشعلوا اخويا حنا ال play، نلعبوا فيه واحد الطريح ونمشيو نريحو نتكمشوا علينا ونقطعوا هذا الفيديو في يوتيوب، صافي، الله يجعل البركه. ايوا جينا نلعبوا شوية ديال ال play، نلعب في هاد اللعبة هادي شكون كتعرفوها؟ سميتها Crash. انت الوالده شنو انا ما تبقايش تجيب لي داكشي ديال الكامون وداكشي ديال سميتو، شي حاجة بحال ما هكا فيها ال play كدا مرحبا، شي حاجة فيها الكامون ولا شي حاجة سميتو اش عطاني انا داكشي. انا كنعرف ندير، كنعرف نلعبها بحال ما هكا انا. او تا stage تعاودوا ليا وانا قصد. المهم الاخوان، واقيلا هنايا غادي نسالي la vidéo. الى عجبكم ال plan ما تنساوش تخليو لي like، subscribe، commentaire، واهم حاجة دخلوا عندي الانستغرام ديالي. وهكا كان كيفاش كندوز الصباح ديالي اولا النهار ديالي. وتهلاو لي في راسكم، والله يسهل عليكم والله يعاونكم.